السلام عليكم ورحمة الله مشاهدي الأعزاء. كما كتشوفوا راني كنجمع في ال bagage ديالي، ان شاء الله غنمشيو للعمرة، وحبيت نتقاسم معكم هاد التجربة كأول مرة. اذا انا نديت deux valises، لهذه اللي فيها الحوايج، وديت معايا حتى snacks. و واحد القضية بغيت نتقاسمها معكم كذلك من الضروريات، هاد التسبيح هذا درتو غير راسي، خص يكونوا فيه 7 ديال الحبات. من كندوري في الطواف، قما درتي في الطواف كتحس بيه دوره واحد. ومن حسن الصدف فيها واحد سميتي، يا 1 2 3 4 5 6 7، سبحان الله، 7 الحبات في الاسم ديالي. يعني كل من كدوزي في الطواف باش ما تنسايش ضروري خص دوزي الدورة الاولى وتكحزي هادي وانتي غاده، لان كي يا سبحان الله بنادم كيتلف. هذا كيبيعوهم تما، وانا قلت اللهم نديرو راسي. OK، خص ضروري هنايا في هاد la valise الصغيرة اللي غادي نطلع معايا للطياره، ديت هنايا 2 عبايات والفولارات ديالهم، وديت هاد الساعة watch كتبقى تحضي لك مشحال تمشيتي، كتحسب لك ال mileage والتسبيح ديالي، وهنايا الادوية ديالي والفيتامينات. وهذا هاد الصويك هو اللي غنهز معايا، هو اللي ندير فيه ال portable وال passeport الاشياء ديالي. بالنسبة وهاد الطابليطه هذه لان ضروري نديها معايا، اللي فيها انستاليت فيها نسك الادعية. ديت واحد ال cartable كذلك، هو هذا اللي غادي نهز، لان هذا اللي غادي ديري فيه سبادري ديالك داكشي والطراباش ديال الشمس. ديت هاد القريعه كبيرة ديال الماء حتى هي. واللي بغيت نوصيكم، ديو الاشياء الداخلية بزاف، بحال ديال القطن باش كتغيروا، باش ديت البيجامات، ديت الصوفيطمات، غير القطن كتعرفوا مكة سخونة. ايوا وهنايا ديت كذلك القرعة د الماء ديالي، وديت snacks بعد الاكل، ديت حتى الطون والفرماج، داك الفرماج حتى اللي ديت غير الطون واملو وشوية ديال دقيق الشعير، هذاك كيشد النهار كتاكليه كتبقاي ما كيجيكش الجوع. المهم وبغيت نتقاسم معكم كذلك، هذا هو اللي غادي نطوف به، هادو مع غادي نلبس غير هذا، مع التقاشر. خديت التقاشر كذلك ديال القطن، وديت معايا هادو راه كيتباعوا Five Below زوينين. هذا من بعد مده المشي اللي كتكون طويلة كتجي للدار، فيه واحد الجيل كيبرد ليك رجليك وكيرطبو زوين، كديريه بالليل باش رجليك كينوضوا كتنوضي مرتاحة. OK، وديو الاكثرية اشياء ديال القطن. صافي هادشي اللي كان، ان شاء الله خليكم معايا. و bien sûr ديت حتى هذا ال hand sanitizer، وحاولوا ديو الكريمات وسميتو اللي ما كيكونش فيهم الريحة، اللي ممنوع تما الريحة. ايوا خليكم معايا في هذه الرحلة وشكرا لكم. وكذلك واحد القضية نتقاسم معكم، ديت معايا جوج ستيلوات، واحد فين تكتبي اجندا، وكذلك ما تنساوش سميتو الماسك، حتى هو les masques ضروري تديوهم معاكم، انا تمايا بشر كتير. ديت معايا صافي تقريبا ما ديتش الحوايج بزاف، لان قلت تما ونشري بلا قوة سميتو. وكتديو حتى la charge ديالهم فحال ديال بريطانيا كيكونوا عندهم 3، خص ضروري يكون شريتيه déjà باش ان شاء الله يعني تشارجي تمايا. وهذا مكان البلاد. ديت هنايا واحد السجادة و les masques وصافي، شي حاجة قليله. السلام عليكم سي محمد، فين غادي؟ ان شاء الله العمرة. ان شاء الله. حنا في اول مرة كنركبوا مع Cairo Air، الطائرة ديال Egypt. Egypt، sorry، Egypt، وغنمشيو للقاهره ان شاء الله. مقيه ما بيهاش. بلاتي نوريكم. حنا دابا يلا كتمشى بينا الطيارة ان شاء الله. عطاونا واحد اللعيبه، بلاتي راه هذيك اللي عطانا السي محمد نوري اليوم، واحد اللعيبة مختلفه. حله حله حله، شوف شنو وسطها. واحد trousse فيها قشرات، وهذيك ديال العينين، وهذه فرشة الاسنان ومعجون صغير صغيرين وستيلو. ما نساوش ستيل. وما نساش ستيلو. وفاش كنا يلا غادي نركبوا قالوا كتبوا لينا الدعاء ديال السفر هنايا. ايوا حنايا دابا راه غادي ان شاء الله، حنا اللور ان شاء الله عمره مقبولة يا رب. كيعطي في Egypt Air مصرية الروز مع بحال المغرب مع ال salmon الحوت، عصير تفاح. شنو هذا؟ الماء. الماء؟ لا دانون هذا. لا لا، تيشبه الدانون. بحال تواركه. الماء شوف كي كيديروه هنايا بحال تواركه. سلطة دايرينها بداك، دايرينها بالخيار والربيع، خيار بحال داك الشيبت ولا ما شنو سميتو، كيكة. شنو هذا؟ fromage. fromage وبيض. OK بالصحة. انا خديت حنايا دابا الحمد لله وصلنا للقاهره، خدينا الباص. حنايا وصلنا دغيا. نسول السي محمد واش هنا، بقاش غير جالس. رب سولو. هذا terminal S. وصلنا لهاد البلاصة، البيرو ديال جده. OK حنا دابا في مطار القاهرة كنتسناو باش يتشيكيو لينا ال ticket. غنتسناو هنا 5 ديال السوايع. كنتشيكيو الحوايج. احرام السيدات هنا فين كتلبس المراة العباية ديالها. كاين الرجال الجهة الاخرى، هذا مصلى للسيدات، تتوضاي وتلبسي وتصلي هنا وكتوجدي راسك للميقات ان شاء الله. ديال جهة الرجال اش كتوجدي راسك توجدي راسك الميقات. ان شاء الله بحول الله. وهذا ندخلو نتوضا. كاين حتى فيه حتى الا بغيتي تدوش في الميقات ملي كتطلع في الطوموبيله هو اللي كيقول لك من هنا تبدا التلبية. OK هنايا فين كيتوضا ويدوشوا. Yes. احنا دابا هنا كنتسناو ان شاء الله قيلنا شي ساعة يمكن ولا جوج سوايع باش نركبو. من هذا هي المطار ديال القاهرة لجده ان شاء الله. اييه كنتسنى السي محمد يلبس هذاك الاحرام تيجي ونصوروا لكم. الطواف مدينة هذيك. السلام عليكم. واحد القضية بغيت نناقشها معكم. دابا حنا وصلنا للمطار، وهادو اللي كيكونوا كيتسناو هنايا الناس هادو اللي لابسين الابيض، هادو في السماسريه، كيجي كيقول لك نديك من مكة من جده لمكة ب 350 ريال، وهي maximum 200، كتبدا ليه من 100 حتى 150، 200 ما تطلعش. واحد قال لنا 300، يعني اللي كيجي هنايا اول مرة كيتقول ردوا البال من جده، مطار جده لمكة ما تفوتوش ليه 200. هانتوما الاكل المكي، اول اكل في مكه، ها الرغايف ديالهم. هذا المندي، كيديروا اللحم مع الروز. وهنا جاب لنا واحد السيد مسكين القهوه. صافي، كل خفيف باش دير المناسك ديالك.